نعم. هل ما زالت فكرتك او نظرتك عن الدوريات الخارجية انها دون المستوى، ولا تغيرت نظرتك الان؟ بصراحه. لا، صراحه، انا صراحة كان ما اتمنى عندي انا اعرف، شوف، انا اعرف عنك انت صريح الى ابعد درجه يعني. نصارحوا. من اقوى الاعلاميين والصحفيين في الجزائر، فاعطني رايك الصريح ولماذا يعني؟ نعم، هي شوف، نهضروا من قبيلة انت تكلمنا على اللاعبين، كي قلت انا اللاعبين تاع الخليج ما يروحوش الخارج، قلت لي كاين هنا لاعبين عندهم مستوى ولكن عندهم امكانيات، ما يخصهم والو كل شيء، donc يقعدوا في بلدهم. لا، لازم يروح يجيب التجربة هذه، وهذيك التجربة من اوروبا مثال، ومن بعد باش يجيبها يجي الفريق الوطني قطري او سعودي او اماراتي يجيبها، يجيب لهم حاجة جديدة ويجيب لهم un plus كما يقولوا. ولكن هنايا ما ناش نشوفوها احنا في الخليج، ما يحبوش يروحوا. صح عندهم امكانيات، عندهم ما يخصهم والو، ولكن لازم الثقافة تتبدل، العقليه، الثقافة تتبدل، وين الدراري صغار كي يبداو، ملي يبداو من الصغار ويبداو طالعين، لازم من تما الثقافة هذه تدخل لهم باش منا القدام يلحقوا 16 17. طموح الرياضي يا كابتن، طموح الرياضي. يعطيك الصحه.